الا كنتو من الناس اللي كيجيهم الجوع او كور د لا جورني واللي ضروري خاصهم ياكلوا شي حاجه مع العشرة ولا مع الربعة ديال العشيه، شي حاجه اللي تكون نوتريتيف، اللي تكون صحيه واللي او ميم طون ما تزيدهمش في لو بوا. دونك هاد لا فيديو ديالكم بالنسبه الوصفه الاولى ديال الكوكيز ديالنا غنحتاجو فيها مكونات اللي هما سهله ومعدودين، يعني ما نكلفوش، وما نحتاجوش شي مكونات اللي هما مضرين بالصحه او شي مكونات اللي كيكونوا فيهم لي كالوري طالعين ويقدروا افورس اننا نكونسوميو عندنا غدا نزيدو في لو بوا، وبيان سور غادي يكونوا عاود دي كونسيكونس وحدين اخرين. دونك بالنسبه لهاد الكوكيز هذا غادي نحتاجو فيه القرفه. دائما كنقول لكم القرفه سي ستانشو اللي كتعجبو، ما هي فريمون زوينه لحقاش كتحيد لي تروبل ديجيستيف اولا كتريطيهم، يعني اللي كاينين ديال الجهاز الهضمي، واوسي انتي بكتيريان. ما هي شويه صعيبه على العيالات اللي حاملات، انا سكو جونبون بانهم ما خصهمش يخدموها، دونك فيت اتونسيون. عندنا هنايا البينات باتر اولا الزبده ديال الكاوكاو، هي اللي غادي تحاول تعوض لينا الزبده اولا الزيت اللي كنديروها في الكوكيز. عندنا هنايا معلقه كبيره ديال لي بيبيت دو شوكولا، وفت هنا غناخذوا معلقه ونص حتى 2 معالق. المهم انا نخلي لكم كلشي في صندوق الوصف، حاولوا تمشيو ليه، راه ديما كنخلي فيه الدوزاج اكزاكتومون باش ما تغلطوش. هنايا بيضه اللي تكون شويه كبيره. هنايا غادي نخدموا 80 غرام ديال لي فلوكون دافوان، وهنايا نخدموا واحد المعلقه صغيره ديال العسل. وكيبقى العسل اختياري، تقدروا ديروه تقدروا ما ديروش، تقدروا ديروا سكرو، مي جو بريفير نديروه باش يعطي واحد لي غو اللي هو شويه زوين. دونك غندوزو باش نخدموا هاد المكونات ديالنا. الوغ في الاول غادي خصنا نقطو لي فلوكون دافوان، غنديروهم باش نطحنوهم ويعطيو لينا واحد الخليط اللي هو يكون فحال الدقيق، يعني يرجع ان سون دافوان ما يبقاش فلوكون دافوان. دونك انا نطحنهم ونوريكم ابخي كيفاش تجي لا تيكستور ديالهم. انا غنبداو في الاول، غناخذوا واحد الاناء، غنبداو في الاول غنحطوا البيضه ديالنا، دونك كنديروا البيضه ديالنا، غنديروا العسل حتى هو واحد اون بتيت كويير ديال العسل بحال هكا، وغنزيدو البينات باتر، غنزيدو زيت ديال 2 معالق بحال هكا. دونك كنطربو مزيان. اون فوا تولي عندنا هاد لا تيكستور بحال هكا، غنزيدو هنايا واحد المعلقه صغيره ديال القرفه. هنايا غنديرو لافوان ولا سون دافوان اللي طحناه ديجا. دونك كما كنعرفوا لافوان سي ريش ان فيبر، فيه لي فيبر بزاف، فيه لي بروتيين، الفوسفور، تيقوي العظام السنان، وسورتو كيوتيليزيوه الناس اللي كيفريكونطيو بلوس لا سال وداكشي، وكيشبع. يعني الا خديتو لافوان، خبز ديال لافوان، كريب د لافوان ولا شي حاجه بحال هكا، غتشبعكم بلوس كو لا فارين. وانا نعاودو نخلطو هاد لو ميلونج هذا حتى يجي عندنا واحد لو ميلونج اللي هو هوموجين قابض فراسو. دونك لو ميلونج ديالنا غيكون بحال هكا، غيكون شويه كي زعما لا تيكستور ديالو كتمشي انها تكون كريموز. دونك خاصكم ضروري تفزقوا يديكم. انا جي بريفيري هنايا نبقى ندير الماء في يديا، سينون بغيتو الزيت، مي حنا اصلا على باز اون ايفيتي زعما الزيت بوغ افواغ شي حاجه اللي يفيد. غتقطعوا شويه د الماء، تاخذوا في يديكم بحال هكا. اللي كي بريفيري اصلا يدير بمعلقه يدير بمعلقه صا ميو. وتقطعوا واحد لا كونتيتي هنايا وتحاولوا ديروها هنايا. اون فيت سا ديبون على حساب شحال واش بغيتو يجي زعما كبير ولا صغير.
غتحطوها بحال هكا وابخي نهبطوها بشي حاجه زعما بشي معلقه ولا شي حاجه. نحاولوا نديرو في يدينا شويه د الماء ونبقاو كندوزو عليهم ونقادوهم مزيان بحال هكا. سي بون هكا مزيان. ابخي غادي ناخدو لي بيبيت دو شوكولا غنعاودو نزوقو بهم من الفوق باش يعطيو داك لاصبي ديال الكوكيز. لحقاش فاش كنكونو درناهم في الاول كيكونوا لا بلوبار تيدخلوا لداخل. دونك بحال هكا. دونك هادو هما لي كوكيز ندخلوهم للفران سيلون لو غو ديالكم. الا بغيتوهم يكونوا رطبين غديروهم 5 دقائق 6 دقائق بحال هكا. الا بغيتوهم يجيو قاصحين غتوصلوهم حتى ل 10 دقائق، يعني يجيو كيتقرمشوا. دونك كتوصلوا حتى ل 10 دقائق. انا ندخلهم يطيبوا ومهم يطيبوا نوريكم لو ريزولطا فينال ديالهم. دونك نوريكم الكوكيز ديالنا ابخي ما وجد كيجي بحال هكا. غنحل لكم وحده باش تشوفوا كيفاش جايه من الداخل. انا ما خليتوش يجي كروسيون ما انما شويه رطب. دونك كيجي بحال هكا من الداخل فريمون كيجي بنين وبصحه وراحه. بون بوغ لي بول دانرجي اللي غنصوبو غنحتاجو فيهم 6 المكونات. دونك لي فلوكون دافوان غنحتاجو فيهم 7 ديال التمرات، معلقه صغيره ديال العسل الحر، القرفه، وغناخدو اللوز. وغنخلي لكم الدوزاج في لاباغ دانفو. انا في هاد لي بول دانرجي ما كيعجبنيش اللوز ولافوان يجيو مطحونين بزاف بزاف بزاف. دوكو اش كندير؟ كنبدا بشنو غيجمع ليا لي بول وعاد من بعد كندير هذوك باش ما يطحنوش بزاف. جيسبر تكونوا فهمتوني مزيان. دونك غنبدا بالتمر هو الاول، نحيد ليه داك العظم اللي تيكون لداخل وغنديرو هنا باش نحصل على واحد لاباط ديال التمر. هنا حصلنا على هاد لا تيكستور هادي. غنزيدو انسويت بينات باتر زونفيرون ديال المعلقه بحال هكا. غنزيدو قرفه، شويه العسل، وغنزيدو اللوز هو الاول باسكو هو اللي خاصو نورمالمون يتطحن بلوس كو لافوان باسكو هو زعما كبير كثر من لافوان. غنرجعو نطحنو هادشي. ابخي نزيدو ليه لافوان ونعاودو نطحنو. غنحاول نخدمو بيدي حتى نجمع لاباط كامله. غناخدو القياس اللي بغينا اون بول تجي عليه باغ اكزومبل كوم سا وغندوروها مزيان حتى افوار هاد لا فورم بحال هكا كوم سا. دونك هادو هما لي بول ديالنا. اون فا ديكوري دو ديفيرونت مانيير. كحسوا من هنا باش نديكوري ونحط. دونك عندي هنايا الكوك غابي غندخل فيه. ابخي ناخدو الكاكاو بودر وغنديرو فيه لو ريست. فريمون كيجيو زوينين وصراحه جو غارونتي با اصلا يبقاو لكم كاع لا سيمين باسكو كيجيو بنان بنان بنان. دونك اليوم شفنا جوج ديال لي تيب ديال لي سناك اللي هما الانرجي بولز و لي كوكيز فريمون زوينين. والا جربتوهم بور اون فوا vous allez pas regretter وما غتستغناوش عليهم. سيدي غتبقاو ديروهم ديما. سي لو كا بور موا. دونك شي حاجه اللي مغذيه واللي تقدر تبقى لكم اون سيمين. مثلا الانرجي بولز اون سيمين في الريفريجيراتور. دونك جيسبر بيان تجربوهم. الا جربتوهم تبارطاجيو معايا لي فوتو ديال الريزولطا شنو عطاوكم سور انستغرام. غنخلي لكم لو لين ديال انستغرام في لابار دانفو وغادي يبان حتى سور لا فيديو اللي هو فاتي ادفايس. و اوسي هاد لي سناك هادو
تحاولوا تاخذوا منهم مثلا 2 باغ جور، ستادير مثلا جوج ديال لي كوكيز اولا جوج ديال الانرجي بولز، وحاولوا تميكسيوهم مع الحليب، ستادير فوزالي مونجي هادشي ودوزوه بالحليب هكا، فوزالي كاسي لانديس غلوسيمي ديالهم اللي ديجا هو ما طالعش باسكو اون فيت درنا واحد لو ميكس ما بين لي نوا، ستادير اللوز، ما بين لافوان التمر، دونك حاجه كتكونبونسي حاجه. alors j'espère bien تجربوهم وتبارطاجيو معايا لي فوتو sur انستغرام. اوسي دخلوا عندي sur انستغرام قولوا لي هكا دي زيدي ديال دوطخ فيديو كو بغيتو تشوفوهم، دي تيم بوتيتر. دونك جيسبر بيان تكون عجبتكم لا فيديو وديروا لي دي لايك، وإلا مازال ما تابونيتوش تابوناو. دونك فيديو جاي ان شاء الله. باي باي.